خوت، مرحبا بكم في الجزء الثالث ديال القصه. في الجزء الاول والجزء الثاني تعرفنا على البنت اللي خطفوها وتكرفصوا عليها وكذا، وكيفاش مشات تشكي وما داروا لها والو، ومنين قررت تنتقم بنفسها كيفاش دارت تشدد دوك الناس، وكيفاش دارت انتقمت من جوج وباقي لها ثلاثه. في هذا الجزء الثالث غادي نتعرفوا على الثلاثه، كيفاش دارت كملت الانتقام ديالها من دوك الثلاثه اللي كانوا باقيين. فاعطيونا جيم. وقبل ما ننسى، الناس اللي ساكنين في وزان، الناس ولاد وزان اللي عارفين بهذه القصه، حتى اللي ماشي ولاد وزان عارف على هذه القصه شي حاجه، يكتبها لنا في الكومونتير باش ما يكذبوناش الناس، يقول لك راه كتكذب ولا كتجبد من الخيال ديالك ولا كذا، واش هذا الخيال ديالك كاع مبغاش يسالي ولا كذا. فالناس اللي موزان ولا الناس اللي عارفه على هذه القصه شي حاجه من وزان، فيكتب لنا في الكومونتير ياكد لنا هذا الخبر هذا. هاد القصه راه قديمه شويه، راه عندها شي 20 عام ولا. المهم عطيونا جيم ونبداو في الجزء الثالث. الجزء الثالث كيبدي ملي خيتنا كتلت هذاك في القهوه، دارت له السم في الاخر، ومشات كتبت في ذاك الاحمر شفاه، كتبت في المرايه 2/5. خرجت مشات للدار ديالها، خينا مات والبوليس ما شدو حتى شي حاجه. علاش ما شدو حتى شي حاجه؟ لان قلت لكم 3 ايام وهي في الدار ديالها وهي كتخطط كيفاش دير تنتقم منهم بخمسه بلا ما يشدوها. ربما كدير ليغويات، ملي كتجي دير شي حاجه كدير ليغويات ديالها باش ما يشدوش البصمات، ربما كذا بزاف بزاف الوقايه اللي كدير باش ما يشدوهاش، باش تكمل الانتقام ديالها على اكمل وجه. بقى لها دابا الشخص الثالث، يعني ضربت دابا ضربت جوج الناس، باقي لها الثالث. الثالث بقات كتفكر كيفاش دير له، هي تولي داك التسجيل، داك الصوت اللي كتسجل داك خينا في الدار. بقات كتسجل تشوف داك الصوت، هي كتلقاه. قال لها حتى النمره ديالو، واحد سميتو سمير. لقاتو قايل لها حتى النمره ديالو 06 كذا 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 كذا. جبت ديك النمره وقالت اودي، فكرت سمو تقول له، قالت له غادي نعيط له، غادي نقول له يا انا راني صاحبه معاد، راه هو اللي مراد، راه هو اللي عطاني النمره ديالك باش نمشيو كاملين ندوزو واحد الليله زاهيه وكذا منه. داكشي اللي كاين. عيطت له، اهلا سمير كي داير مزيان، هاد النمره ديالك، هاد النمره راه عطاها لي مراد، راه قال لي ودي بلي غادي نمشيو ندوزو شي وقيته زوينه وكذا منا، فين راك اجي عندي، فوقاش نديرو الوقيته، فوقاش. جا عندها البلايصه اللي كانوا دايرين، واش حدا السبيطار، واش حدا الفورماسيان، واش قدام العماله، مشاو تلاقاو في ديك البلايصه هذيك ومشاو كملوا الطريق ديالهم. قالوا فين نمشيو. قالوا نمشيو احنا دايرين معاهم. قالت لهذاك، قالت له راني درت معاهم باش يجيو عندنا الغابه، واحد الغابه تما سميتها حتى تماره، يمكن غابه المعموره يمكن. قالت له دايرين معاهم تما باش نتلاقاو تما عاد ونكملوا الطريق ديالنا. قالها صافي نمشيو تما ونتسناوهم لديك الغابه. دخلوا لديك الغابه وهي جايبه معها الصاك ديالها ودايره فيه شي سرابس، ماشي بحال السرابس ديال داك النهار، كاين شي سرابس شويه بحال كيما نقولوا مختلفين شويه على داك النهار. غادي نعرف اسمو كان في داك الصاك. مشاو دخلوا لديك الغابه وبقاو يتمشاو بالطوموبيل ديال داك سمير، يتمشاو وهما قالت له ودي باغي نقضي حاجتي، زعما باغي يمشي للطواليت. وقف لها تما، وباش تمشي هي تقضي حاجتها وقف لها، ريد لها الطوموبيل. نزلت هي، ما كاملش واحد 5 دقائق هي تجي، جات قدام الطوموبيل، ضحكت له كذا منا، وجات عنده، مشيت للشيفور، يعني مشيت للشرجم ديال الشيفور. ضحكت له كذا، هو حل الشرجم، هو تبسم لها كذا وتصوت عليه بكليمونجين اللوجه. بقى بغى يجيف، يعني هذيك الكليمونجين يعني كما نقولوا كتخنق النفس. بقى كذا وهي تجبد واحد نص سيترو من الصاك ديالها، نص سيترو ديال ليسانس، وتبقى تخوي عليه، تكب وتشعل البريكه، تشعل فيها النار. ومنين بقى شاعل هو في وسط الطوموبيل كيتخبط وكذا منه وشاعله فيه النار، بقات كتقول له هنا دارت واحد الخطا. بقات كتقول له انا اللي اغتصبتوني، انا التي اغتصبتمونها، فهمت؟ كتقولها وتعاودها بالجهد. وهنا دارت واحد الغلط، لان داك السيد، داك المحروق، داك اللي تحرق، غادي نقول لكم كيفاش. مشات في حالتها وكاع جلست في واحد القهوه كما نقولوا جايه في الخرجه ديال ديك الغابه، يعني في الخرجه ديال المدينه في ديك الغابه، وكيبان لها البومبيه فايتين كذا منا. ويعني كما نقولوا جابت الخبر بان داك السيد راه ما ماتش، وكيصرى له ملي مشاو للسبيطار وكذا، ما خلاوش يكمل ديك يومين ولا 3 ايام، يعني باش يقدر يهضر. يعني غير كيداو للسبيطار البوليس قال خصنا ضروري نهضروا معاه، لان منين مشاو للطوموبيل ديالو، ملي لقاو الطوموبيل ديالو طفاوها وكذا. نسيت نقول لكم بانها كتبت تما 3/5 في الطوموبيل اللي كان يتحرك فيها داك السيد باحمر شفاه، كتبت 3/5. قالوا له ودي خصنا ضروري نسولوه، لان كاين واحد الرابط مشترك بين هذه الجريمه هذه ديال الحريق وواحد 2 جرائم قتل، وحده وقعت في القهوه وواحده وقعت في واحد الدار في واحد الفيرما. والرابطه بيناتهم، يعني الشيء المشترك بيناتهم هو داك الرقم الترتيبي اللي بيناتهم، 1/5، 2/5، 3/5. خصنا نسولو ضروري. الطبيب قال لهم صافي سيدي دخلوا سولوه. منين دخلوا عنده قالوا له ودي اسمو وقع لك كذا منا، غاب 66 كيفاش باش كيهضر كيقول ديك الكلمه. قال لهم ودي واحد البنت راه حنا اغتصبناها، ما كنعرفوهاش كاع، غير لقيناها في الطريق، هزيناها في الطوموبيل حنا 5 الناس، هزيناها ديناها تكرفصنا عليها وكذا، ودابا راه كتنتقم منا واحد بواحد. صافي هنا البوليس عرفوا بان هذه راه بنت، ماشي مافيا ولا كيما نقولوا ولا عصابه ولا واحد ولا كذا ولا قتله، ولا هذه غير وحده دارت هاد المناتيف كامله.
فاسمو قالوا نديروا المراقبه على هاد جوج الناس اللي باقيين. قالوا لنا شكون هما صحابك اللي باقيين؟ قال لهم فلان وفلان، الياس ومصطفى. غادي نديروا المراقبه على الياس ومصطفى باش نشدوها. وحتى هي ذكيه، ملي كتتبع منين ولات للدار ديالها وبغات تعاود تمشي تنتقل للرابع باش تنتقل من الرابع، بقات ملي كتتبعوا للبعيد كيبان لها جوج الناس تابعينه، جوج الناس تابعينه حتى هما للبعيد، هذاك السيد ماشي وجوج الناس تابعينه. هنا عرفت دوك جوج الناس بانهم بوليس، والبوليس مبينين واخا ما يكونش لابس الكسوه كما قلت لكم واحد النهار، كيكون لابس السبرديله والسروال الجين وجاكيطه كحله، عرفوا بوليسي. وفي الصيف كيضرب القمجه وسروال الجين، ديما كيلبس السروال الجين ويلبس السبردينه. والسبردينه كتكون ديال سميتو ديال الجرا ديال الحفيت، ماشي بحال دابا انت في الصيف كتلبس النعايب، بصح البوليسي لا، البوليسي ديما لابس السبردينه. انا باش تعرف بلي بوليسي. المهم هي عرفتهم من خلال المعرفه ديالها ومن خلال التجربه ديالها، عرفتهم بانهم بوليس راهم متابعينه. فهنايا عرفت راسها بانها ارتكبت خطا كبير ملي قالت لك السيد، قالت له انا هي اللي اغتصبتوني، ما قالتلوش تكمل الانتقام ديالها في خاطرها. فهنايا ما غاديش تسالي القصه هنا مازال. فقالت غادي ننسيهم، ملي تابعين البوليس وحاضيين وكذا، منا ننسيهم عاد نكمل الانتقام ديالي. خلات شهرين وهي كتسنى، حتى وقعوا جرائم اخرين. يعني وقعوا جرائم اخرين اللي لهاو البوليس، يعني البوليس تلهاو في ذوك الجرائم اللي وقعوا ونساو هاد جوج الناس، ما بقاوش مراقبين. واش البوليس بقاو مراقبين لك هادو طول السنين؟ صافي كيراقبوهم واحد شويه، ما بانش كذا، جات شي حاجه لهاتهم صافي تنساو الامر، بقاو كيقولوا صافي تطيح في الفخ. موراها بقات حاسه على واحد داك الرابع، لقاتو كيمشي لواحد الحانه، واحد الديسكوتيك، كيمشي يشطح ويزها ويشرب وكذا، واحد البار. وبقات حتى هي كتدخل تما، هي ما كتشربش، هي خاطيها الشراب، كتدخل طوماندي موناضه ولا شي حاجه ولا كذا وتزها تما وتجي خارجه. وبقات كتحط عليه العين، لقاتو كيتقرب. هو دابا المشكله ديال هذا السيد هذا الرابع هذا ما زينش في وجهه، يعني كما نقولوا ما عندوش الجمال، ما زوينش. ملي كيمشي يتقرب لشي واحد في داك الديسكوتيك كيكون يشطح ويجي حدا هذا كذا، يجي يشطح حداها وكذا، كتصنطحوا. قال لي جاي يشطح حداها ولا يهضر معاه كتصنطحوا لانه ما زوينش. فقررت تستغل هذه الثغره هذه البنت هذه باش تنتقم منه. تقربت ليه مزيان سيدي، شكون نتايا، فين كتسكن كذا منا؟ مزيان، انا عجبتني داكشي، جيت نشطح معاك هنايا وكذا، قول لي فين كتسكن وفين كذا. اسمو بان لك دابا شحال راه جوج ديال الليل، نمشيو نقضيو هذا الشيء اللي بقى من الليل، نمشيو ندوزو غينا وياك. داك خينا صافي طار بالفرحه، كيدير بالفرحه ولا بغى يهبل بالفرحه. قال لا يلا سيدي يلا نمشيو. مشاو وهو عنده الطوموبيل ديالو، لان باش انتما غادي تستغربوا تقول كيفاش هادو كاملين عندهم الطوموبيل، لان داك الاول فيهم لاباس عليه، داك صاحبهم من الاول. اذا واش اللي لاباس عليه غادي تصاحب مع شي وحدين اللي ماشي تما؟ يعني باينه داك اللي لاباس عليه غادي تصاحبوا مع اللي لاباس عليهم، داك اللي بواه عنده الفيلا وعنده الفيرما فين داوها. المهم حتى هو عنده الطوموبيل، كيمشي يشطح في البار وكذا. قال لها الطوموبيل ديالي برا يلا نمشيو. فين نمشيو؟ قالت له نمشيو قال لها غير يلا نخرجوا. مشاو قالت له نشدوا طريق الغابه، نمشيو للغابه نزهاو شويه وكذا منا. قال لها يلا سيدي بسم الله. بقاو زاهيين كذا منا وناشطين كذا منا، وصلوا كما نقولوا كنقرب الفجر، يعني كان ديك الجوه ديال الفجر وكذا. وخرجوا لديك الغابه وكان جايبه معها يعني كما نقولوا راه كانت موجده صوالحها، يعني ماشي تخاف عليها هذه اللي غادي تجي تما عاد تبقى تفكر اسمها خاصه ولا. كانت جايبه مع حوايجها في صاكها، جايبه معها واحد الكورده، جايبه معها داك ليمونجين، جايبه معها كلشي دوك الصوالح جايبه معها. ولكن هذا منين ريدوا الطوموبيل ونزلوا وجلسوا فوق الكابو ديال الطوموبيل ودا هكا يديهم على بعضياتهم زعما بلا موبايل نشطوا باش يدوزوا هاد الليله زوينه تما في الغابه بوحدهم. ومالت عليه براسها زعما بحالها جايه بحال كيما نقولوا ارادت تقبيله، ولكن لا، هي في الحقيقه هي بغات تقرب له باش كدير في يدها واحد القطنه ودير فيها واحد الماده منومه. شدت ديك الماده منومه وديرها على فمو ونيفو، كان شبعان شراب غير حطها على فمو ونيفو واستنشق ديك الماده الماده المخدره صافي طاح. سمو دارت شدت واحد الكورده كتجيبها في الصاك ديالها، واحد الكورده ربطاتهم من العنق ديالو ودارت ديك الكورده ربطتها في الطوموبيل ديالو ربطتها. وقبل ما تربطها في الطوموبيل بعدا نقول لكم، لان طلعت في واحد الشجره اسمها واحد الشجره قصيره شويه كيما نقول واحد الشجره قدرت تطلع لها، ودرت فوق واحد الفرع من داك الشجره، واحد العمود من داك الشجره فوتت فوقو ديك الكورده، وهو ديك الكورده للطوموبيل، ودارت مارشاريان ديك الطوموبيل وولات بها مارشاريان باش ديك الكورده تجبد خينا بحال تشنقوا بديك الكورده مع الشجره، ولات مارشاريان ولات حتى تعلف السمع، يعني مابقاوش رجليه كيقيسوا لا صافي واحد دقيقه ولا صافي بنادم كيتشنق صافي كيموت، كيتقطع له التنفس صافي كيموت، صافي مات هذاك. وكتبت على الجاج ديال ديك الطوموبيل عاود كتبت 4/5، يعني بقى لها واحد. طولنا في هذه الحلقه شويه ياك 10 دقائق، المهم الصبر بقات لنا دقيقه ولا نحاول نختصر باش نسالي القصه دغيا. المهم بقى لها واحد، داك الواحد ملي سمع صحابو كاع ب4 قتلتهم اسمو وقع له هبل بصح، ماشي هبل زعما دار براسو هبيل زعما باش ما تقتلوش ولا كذا، هبل بصح هبل بقى كيقطع حوايجو ويضرب بوحدو ويعبات في الزنقه وياكل غير المرض غير الخنز.
وصافي سمحت فيه ملي لقاتو هبل صافي بحال كيما نقولوا بقى فيها ولا بحال هكا ولا ما صافي. والبوليس ما قدروش يشدوها لان قلت لكم كدير الاحتياطات ديالها وتفوت عليها واحد 6 شهور ولا هي دفعتها واحد الفيزا لفرنسا، فيزا يعني باش تمشي لفرنسا وقبلوها. وما كانش عارفين البوليس شكون هي، حتى وصلت للمطار ديال الدار البيضاء باش تمشي باش تشد الطياره، وكتبت تما في المطار كتبت رساله قالت لهم ايها العميد، كتبتها لذاك العميد اللي كان مكلف بدوك القضايا بدوك الجرائم ديال القتل تما، وكتبتها له قالت له ايها العميد انا هي الفتاه، انا نقول لكم بالدارجه باش ما نبطاوش. قالت له ودي راه انا هي اللي اغتصبوني هذوك الناس، دوك الخمسه الناس، وانا هي اللي مشيت انتقمت منهم لانني مشيت عند الجندار وما عطاونيش حقي، مشيت عند واحد المحامي وقال لي نفس الهضره ديال الجدارمي في هذه البلاد هذه ما عطاونيش حقي، فقررت انا نرد حقي بيدي. وهذه البلاد عمري نولي لها وغادي نمشي للافق يعني لفرنسا. ومكتوبه تما رساله من المطار ودارت التوقيع ديال هذاك السنياتور، دارت تما سنيات وكتبت المغتصبه. وصافي العميد وصلته الرساله، يعني الرساله ملي كتصيفط دابا البريه ملي كتصيفط راه عنده واحد السيمانه ولا كتوصل ديك البريه باش كيجيبها الفاكتور وكذا منا. هي ملي داز ديك السيمانه وصلت ديك البريه لذاك العميد كتخيطنا وصلت فرنسا ودبرت على راسها. وهذه هي القصه ديالنا، ونشوفكم ان شاء الله في قصه جديده. كنت نتمنى تكون عجبتكم هذه القصه، كنتمنى تكون عجبتكم لانها طويله شويه وفرقتها لكم على شكل اجزاء. فتحياتي لكم ونشوفكم ان شاء الله في قصه جديده. تحياتي لكم. فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين.